إنه رسول الله، بل خليل الله، خير الخلق في طفولته، أظهر المطهرين في شبابه، أنجب البشرية في كهولته، إليه انقاد الشجر وعليه سلم الحجر، سيد ولد آدم ولا فخر، سماه ربي ذو الجلال محمدا، وكفاه أن الله قد سماه، وإن الله مولاه وبالأفضال أولاه، وقد حن له الجذع كما أوحى له الرب، فما زاغ له طرف ولا راغ له قلب. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، صلوا عليه وسلم.